السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الدرس ديال السيستيم ديال الانجيكسيون ديازل. كنا شفنا لابارتي الاولى لي كومبوزون ديال الانجيكسيون ديازل و لي زوركان. دابا غنكملو، كنا وقفنا في فلتر كاربيرون. دابا غنشوفو الغول ديال الفلتر كاربيرون نكملو. الفلتر كاربيرون لو غول ديالو، لو فلتر كاربيرون بيرمي la filtration du carburant qui filtre le carburant. لا ديكونطاسيون دو لو، هاديك واحد النسبة كتكون الماء في الكاربيرون، كتكون واحد النسبة قليلة ديال الماء كيفلتريها الفلتر ديال الكاربيرون. لو كونترول دو ريشوفور دو كاربيرون، خصو واحد الريشوفور ديال الكاربيرون كيسخن لينا الكاربيرون. Le contrôle de la pression du circuit de carburant basse pression, le régulateur de pression intégré. كيكون واحد الكونترول ديال البريسيون في السيركوي د كاربيرون، هو تيريغلي لنا لا بريسيون، كيقول لنا واش مزيانه ولا لا. لي كومبوزون ديال الفلتر كاربيرون، quel que soit le type de filtre, les éléments communs sont تيكونوا نفس لي زيليمون في الفلتر ديال الكاربيرون، نفس لي كومبوزون. عندك ليليمون دو فلتراسيون، جوج لاريفي دو كاربيرون دو ريزرفوار، 3 كلابي دو ريجيلاسيون، 4 sortie carburant vers la pompe haute pression، 5 retour de carburant vers le réservoir. هادو هما خوتي لي كومبوزون ديال الفلتر كاربيرون. غنشوفو دابا لو سيركوي هوت بريسيون. لو سيركوي هوت بريسيون هو اللي تيبدا من لا بومب. الهوت بريسيون كتفعل لا رومب كومين، لا رومب كومين كتعطي لي زانجيكتور. غنبداو بلا غول ديال لا بومب. لا بومب فورني لا هوت بريسيون دو كاربيرون. لا بومب هوت بريسيون كتعطي واحد البريسيون عاليه، كتدفع بواحد البريسيون كبيره الكاربيرون. alimenter les injecteurs à travers la rampe commune. La pompe de carburant كتعطي la rampe commune. La rampe commune كتوزع les injecteurs. Elle est entraînée par la courroie de distribution. La pompe haute pression كتentraînée par la courroie de distribution. نشوفوا les composants de la pompe haute pression. Sortie haute pression vers l'oreille. Sortie sortie la haute pression vers l'oreille. زعما الكوندوي اللي كيدي لا رومب الكاربيرون. ريغولاتور دو بريسيون اللي كيريغلي لا بريسيون ديال الكاربيرون في لا بومب. روتور ديال الكاربيرون فيغ لو ريزرفوار. 3 هو الكوندوي اللي كيرجع الكاربيرون اللي شاط في لا بومب كيرجع في الريزرفوار. ليليمون هوت بريسيون 4. 5 ديزاكتيفاتور دو تروازيام بيستون. هادو هما لي كومبوزون خوتي ديال البومب هوت بريسيون. سورتي هوت بريسيون فيغ لو راي، ريغولاتور de pression, retour carburant vers le réservoir, les éléments haute pression, les activateurs du troisième piston. نشوفوا le régulateur de pression, les composants de la fonction directe. Il permet de créer une fuite sur le circuit haute pression afin de réguler la pression dans la rampe. Le régulateur de pression خوتي اللي طلعت la pression ديال الكاربيرون في la rampe كيشيتي هو ديك لا بريسيون باش تبقى لا بريسيون متوسطه، باش ما تبقاش لا بريسيون طالعه بزاف. لي كومبوزون دو ريغولاتور عندك كور دو بومب، بيي واحد البيي كتكون صغيره، كوندوي دو روتور، اليمونطاسيون الكتريك، بوبين الكتريك، نوايو مانيتيك، رسول دو رابيل. لا رومب نشوفو الدور تاع لا رومب كومين. لا رومب كومين est en acier pour résister à une forte pression. La rampe commune اخوتي هي بحال واحد الريزرفوار كي ريزيرفي الكاربيرون اللي غيدوز لي زانجيكتور ومن بعد كيوزعو. La rampe commune هي collecter et faire office de réserve de gasoil. Limiter les fluctuations de pression.
إلا كانت مثلا البريسيون طالعة كيليميتيها ريغولاتور دو بريسيون. هاهي لي كومبوزون ديالها و لي زيليمون تيكونو فيكس فيها، كيتفيكساو مثلا فيها. عندك ان سورتي فيغ لي زانجيكتور، نيميرو ان هما لي كوندوي لي كيمشيو لي زانجيكتور، بحال التصويره اللي شفتو اخوتي غيال هي اللي كاينه هنا، تصويره غيال ديال لا رومب. جوج اوي دي فيكساسيون باش كتفيكسا لا رومب في الكيلاس. 3 كابتور طومبيراتور دو غازوال، الا طلعت الطومبيراتور ديال الغازوال تيأدينا الكابتور في الطابلو دو بور. 4 كابتور دو بريسيون دو رومب، كابتور دو بريسيون طلعت لا بريسيون وما ريغولاش وما ليميتاش ريغولاتور دو بريسيون، انديكي الكابتور بينما كاينه بريسيون د كاربيرون. نشوفو لي كومبوزون ديال لي زانجيكتور الفونكسيون ديالو. لي كومبوزون عندك روتور دو ريزيرفوار، عندك جوج كونيكتور دو الكتروفان ديال لانجيكتور، 3 électrovannes de commande de l'injecteur, alimentation haute pression de carburant, partie hydraulique de l'injecteur. Les injecteurs sont commandés électriquement par le calculateur d'injection. Les injecteurs qui sont commandés par l'injection diesel comme rail par le calculateur qui est commandé par les calculateurs. عندك la quantité de carburant injecté dépend des paramètres suivants. La quantité de carburant est injectée بالعوامل التالية: la durée de commande électrique كتكوموندي الكالكيلاتور بالديري والضوء، إلا كانت التمبيراتور وصلت التمبيراتور ديال الكاربيرون بريسيون ديال الكاربيرون كتصيفط الفورماسيون باش الانجيكتور يبيلفيريزي لو كاربيرون. نشوفو لي كومبوزون ديال الكاربيرون. لو رول ديال الانجيكتور تيبيلفيزي الكاربيرون في الشومبر ديال الكومبيسيون، هذا هو الدور ديال الانجيكتور. نشوفو لي كومبوزون ديالو. عندك ان ايغويان دانجيكتور، جوج روسول دانجيكتور عفوا اخوتي، 3 شومبر دو كوموند، 4 تيج دو بوسي، 5 شومبر دو بريسيون، 6 بوبين ديلكتروفان، 7 كلابي دو روتور، 8 كاليبراج d'alimentation de la chambre de commande، 9 كاليبراج دو فويت de la chambre de commande. هادو هما لي كومبوزون مناش كيتكون الانجيكتور. نشوفو دابا لي كابتور و لي زاكتياتور. لي كابتور عندك بوزيسيون اللي كيدخلو في سيستيم دانجيكسيون كومون راي، عندك بوزيسيون كابتور بوزيسيون دالباكان، كابتور de régime moteur, capteur de position d'accélération, capteur de température moteur, capteur de température d'air, capteur de température gasoil, pression de rampe, pression d'admission, quantité d'air aspiré, vitesse véhicule, information de freinage, information de l'embrayage. هادو هما لي كابتور اللي كتبغي لانفورماسيون ديالهم سيستيم دانجيكسيون كومون راي. غتشوفو لي زاكتياتور، لي بوجي بريشوفاج، لي زانجيكتور، ريغولاتور هوت بريسيون والتيربو ديال البريسيون ديال التيربو ديال لادميسيون والريغولاتور ديال ريغولاسيون ديال لو جي ال. هادو هما لي كابتور لي زاكتياتور اللي كتحتاجهم الكالكولاتور دانجيكسيون. شكرا لكم اخوتي، نهاية الحلقة. مرحبا لكم الاشتراك معنا في القناة، دعمونا بجيم وبارطاجيو لتعمد فائدة ان شاء الله. غيكونوا ان شاء الله دروس جديدة ان شاء الله. شكرا على الاستماع ديالكم والى اللقاء.